السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي عالم بشرى. كنتمنى اشتراك وتفعيل الجرس باش دائما تواصلوا بالجديد، و j'aime وتعليق من عندكم كتشجيع. في هذا الفيديو غادي نشارك معكم طريقه كيفاش تعرفوا النتيجة ديال قرعه امريكا لهاد السنة هذه. بالنسبة للناس اللي ما عاقلينش على الكود، داك الرقم باش كنشوفوا النتيجة، غادي نوريكم كيفاش ترجعوا داك الرقم. بقاو معايا حتى نهاية الفيديو. اول حاجة كندخلوا الموقع الرسمي اللي غادي نحط لكم الرابط ديالو في صندوق الوصف. ملي كندخلوا ليه، هذه هي الصفحة الرئيسية ديالو. بالنسبة للنتيجة ديال هاد السنة هذه، بدات من 6 ماي 2023 مع 5 العشيه. ممكن تبقاو تحتفظوا بداك الرقم باش كتشوفوا كيف ما كاتبين حتى 30 سبتمبر 2024. راه بالنسبة اللي نجح، راه ماشي كلشي نجح راه ممكن يعطوه الفيزا، راه كيدوزو من مراحل اخرى، يعني عاد كيعطوهم من بعد ثاني على النتيجة للناس اللي تقبلوا، ولكن الله يسر الجميع ان شاء الله. باش نعرفوا النتيجة يكفي اننا نوركو على ديك البزرق اللي مكتوب فيها check status. من بعد كتخرج لنا هاد الصفحة هادي. من بعد كنوركو تاني على هذيك اللي بالزرق مكتوب عليها continue وكنكملو. بالنسبة للموقع راه كيكون عليه الضغط في الاول، يعني راه خصكم تبقاو تعاودوا مرارا وتكرارا حتى تفتح لكم الصفحة. يعني في كل مرحلة راه كدوز بصعوبة، لان كلشي دابا كيدخل الموقع، داكشي علاش كيكون عليها واحد الضغط كبير. المهم على العموم كتخرج لنا هاد الصفحة هادي، كنمشيو رقم 1، كندخلو داك الكود باش فاش تسجلنا كيعطوه لينا في الاخير. ملي كندوزو كاع المراحل كنحتفظوا به، هذاك الرقم اللي احتفظنا به قبل هو اللي كندخلوه تماك. الا شي واحد مثلا توضر ليه ولا ما بقاش عنده، راه ممكن يرجعو، اللي غادي نشوفوها في المرحلة الاخرى. تابعوا معايا. بالنسبة حنا المرحلة الاولى، بالنسبة للناس اللي عندهم الكود، كندخلوا داك الكود في هذيك البلاصة الاولى. من بعد كنمشيو رقم 2، كندخلوا النسب ديالنا، يعني الكنية ديالنا بالحروف بالفرنسيه و majuscule كيف ما تسجلتوا في الموقع قبل، فقط كتدخلوا غير النسب ديالكم. رقم 3 كندخلوا تاريخ الازدياد ديالنا، السنة فقط، ما كندخلوش الشهر واليوم كيف ما كاتبين تماك Y 4 المرات، يعني غير السنة فاش تزادينا. كنمشيو للرابعه، كندخلوا واحد الكود كيكون تماك في الصورة، كنكتبو كيف ما كاين، كاين ارقام كنكتبو ارقام، كاين حروف majuscule و minuscule، كيف ما كاين كنديروه. من بعد كتشوفوا النتيجة اللي عطاتكم واش تقبلتوا ولا لا. هنا غادي نمشيو للمرحلة اللي مثلا الناس اللي ما عندهمش كود توضر ليهم، كنمشيو لهذيك رقم 1 كيف ما شفتوها، كنمشيو لهذيك اللي مكتوبة بالزرق كنوركو عليها وكنشوفوا الصفحة اللي عطاتنا ونعمروا المعلومات اللي طالبين منا. كتخرج لنا هاد الصفحة هادي، كنختاروا 2024 لان القرعة اللي كاينه حاليا النتيجة ديال 2024. بالنسبة للناس اللي ديال 2023، بالنسبة للناس تما ممكن تنسى عليهم الكود، كيديروا بنفس المراحل، لانه باش يشوفوا النتيجة النهائية ديالهم واش تقبلوا، لان ماشي اللي تقبل في الاول صافي راه يتقبل. المهم على العموم قال لك يدوز بمراحل. ممكن نختاروا حنا السنة اللي بغينا اللي هي 2024. من بعد كنمشيو رقم 2، كنكتبوا الاسم النسب ديالنا بحروف كبيرة majuscule، كنديروا غير النسب، ومن تحت منها كنديروا الاسم ديالنا الشخصي حتى هو بحروف majuscule. وبالنسبة للثالثه ما كتكونش حنا عندنا بالنسبة للمغرب، يعني الاسم الثالث كنوركو على هذيك non، يعني كنديروا غير النسب ديالنا والاسم الشخصي ديالنا فقط، والاخرى كنديروا هذيك كنكوشيو على non. من بعد كنمشيو رقم 3، كندخلوا تاريخ يعني الازدياد ديالنا، كنديروا الشهر والاول هو MM، وكنديروا في الثانية اليوم، وفي الثالثة كنديروا السنة، يعني كنكتبوا الشهر واليوم والسنة. من بعد كنمشيو رقم 4، كندخلوا البريد الالكتروني اللي تسجلنا به، ضروري ومؤكد تكون البريد الالكتروني اللي تسجلتوا به. راه كاين بزاف ما كيكونوش عارفين اش من بريد تسجلوا به، ولكن خاصكم ضروري ديروا اللي تسجلتوا به في هذاك الموقع. صافي. من بعد ما كندخلوا البريد ديالنا كنمشيو نديروا داك الكود اللي عاطينا كيف ما مكتوب بحروف ارقام majuscule و minuscule، كنكتبوا في ديك الخانة المخصص وصافي. كنديروا بحث وكنشوفوا، ملي كنديروا بحث راه كيعطينا تلقائيا الصفحة فيها الكود ديالنا، فيها كاع المعلومات، كيبقى نديروا غير الكود ونديروا بحث كيف ما غادي تشوفوا.. كتخرج لنا الصفحة هذه تلقائيا، فيها الكود ديالنا كامل، فيها المعلومات ديالنا. صافي كندخلوا غير الكود الاخريني اللي كيكون لتحت، صافي كنديروا البحث وكنشوفوا راسنا واش نجحنا ولا لا. بالنسبة اللي نجح غادي نوريكم شنو النتيجة اللي كتعطيه، واللي ما نجحش شنو النتيجة اللي كتعطيه. والله يوفق الجميع والله ييسر ان شاء الله الجميع، واللي ما مكتبش لهاد السنة عقبال السنوات الاخرى ان شاء الله. الا خرجت لكم هاد الصفحة هكا بهذاك ال message كيف ما مكتوب، يعني راه ما تقبلتوش. الا خرج العكس راكم تقبلتوا. ايوا كنتمناو الله ييسر الجميع. شكرا على التتبع ديالكم حتى النهاية.